أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم. اللهم أجرني في مصيبتي واخلف لي خير منها. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. يا مسبب الأسباب سبب لي الخير. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. لا إله إلا الله ملك الحق المبين. فاستجبناه ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. يا الله يا وهاب يا رزاق يا الله يا وهاب يا رزاق. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو عزيز الحكيم. ربي أني مغلوب فانتصر ربي أني مسني الضر وأنت خير الراحمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. يا بديع العجائب بالخير يا بديع. اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا أنت. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزق من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ الأمر قد جعل الله لكل شيء قدرا. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويموت وهو حي لا يموت.
أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير. صدق الله العظيم.